كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. يزعم الشيعة أن الإمامة منصب إلهي أعلى من النبوة، في حين أنهم يزعمون أيضا أن علي رضي الله عنه قال لهم: دعوني والتمسوا غيري، كما في نهج البلاغة، وقال: والله ما كانت لي في الخلافة رغبة ولا في الولاية إربة، وقال: ولعلكم ولئن تركتموني فلعلي أطوعكم لمن وليتموه أمركم، كما أيضا في نهج البلاغة. فهل بالله عليكم لو يوجد نبي من الأنبياء أتى قومه ليؤمنوا به يقول لهم: والله ما كانت لي في النبوة رغبة، ودعوني والتمسوا نبي غيري، ولو جعلتم أحد عليكم فأنا أطوعكم وأسمعكم له؟ علمتم أن الإمامة ليست منصبا إلهيا، وأن هذا كله من الأكاذيب على علي وأبنائه رضي الله عنه إلى عقلاء الشيعة.